بسم الله. يلا نركب الترند يا حزوم. انا يعني مش عامل الفيديو ده عشان اشجع اي حد ان هو يفك نتفليكس. يعني دي حرية شخصية لكل واحد فينا. انا عامله عشان الحوار يعني اثر عليا في حتة، وكنت عايز الفت انتباه. يعني انتوا اخواتي، احنا اخوات، فانا مهم بالنسبه لي انه اوصل لكم اللي انا شفته، اللي انا شايفه في الميديا، في الحوارات اللي حاصله الايام اللي فاتت، الناس اللي قاعده تتكلم وبتاع. محدش بيتكلم في النقطه دي قوي، ومحدش مركز عليها بالطريقه المنصفه، وكله مركز بس في انه يا جدعان لازم نقفل نتفليكس، ولازم نكنسل نتفليكس، ونتفليكس خسرت واحنا مش عارف لازم ننتصر، والكلام ده كله. بالمناسبه انا اصلا يعني حاولت ادور على موضوع ان هم خسروا، فما لقيتش ما لقيتش معلومات تدل على ان هم خسروا الخساره العظيمه والمليارات والتسعة مليار والكلام ده. ما لقيتش ده قوي، يمكن يكون ده حقيقي، انا ما اعرفش. بس ده بالنسبه لي انا يعني مشكلته ان هو بيحسسنا ان احنا انتصرنا، يعني اللي هو عملنا هاشتاج مش عارف ايه، واللي اصلا مش احنا اللي عاملينه اصلا، يعني هو ده اصلا معمول في امريكا، فده بيحسسني بانتصار زائف. فخلينا نفك الكلام ده كله، حقيقي او مش حقيقي، خلينا نخليه على جنب كده، ونركز في نقطة مهمة جدا. واحنا صغيرين انا فاكر كويس اللحظة بتاعت لما مثلا حد قاعد بيتفرج على فيلم، حد كبير وانت لسه صغير، ودخلت لقيت راجل وست بيبوسوا بعض. انت فاكر اللحظة دي كانت مفزعة قد ايه بالنسبة لك؟ انا بالنسبة لي فاكر حاجة شبه كده، وفاكر ان انا اتخضيت جدا في اللحظة دي. ودلوقتي احنا بعدنا عن النقطة دي بطريقة تخلي انه اللي فيكو يسمع القصة دي هيضحك، اللي هو يعني ايه اتخضيت من ان راجل وست بيبوسوا بقى؟ يعني ايه؟ مش فاهم. لان ده بقى عادي لدرجة مضحكة بالنسبة لنا دلوقتي. فاللي بيحصل انه كل شوية السقف بتاع الحاجة اللي تخض بيتزق اكتر شوية بشوية، لحد لما كل حاجة بتبقى عادي. وايه اللي بيحصل لما الدنيا بتبقى عادي؟ اللي بيحصل ان المبادئ والقيم والاخلاق والدين والكلام ده كله بيبقى ابستراكت كده، اللي هو دي كلها اقتراحات. يعني لو انت عايز تبقى محترم فده يعني قرارك، لو انت عايز تبقى متدين فدي حرية شخصية، لو انت عايز تبقى فاسد، لو انت عايز تبقى شاذ، لو انت عايز تبقى مش عارف ايه، كل دي اختيارات. ومفيش اصلا حاجات يعني صلبة كده نقدر نحتكم ليها ونرجع لها. وده احنا بنشوفه دايما في الموضوع بتاع ال LGBT والكلام ده كله، انه من كتر ما ال LGBT دي بقت حق، فبقى الدين اللي بيناقض ال LGBT بقى هو غلط. طيب ايه بقى حوار نتفليكس وكيوتيز والمش عارف ايه والهل كده كله؟ انا شايف انه الفيلم ده اللي طلع ده، انا شايف ان هو نجح جدا جدا في ان هو يحقق الرسالة او الهدف منه. واللي يمكن ما كانش هو ده الهدف من الاول. يعني هي المخرجة واحدة سنغالية فرنسية مسلمة بتحكي قصة عنها، بس مألفاها بطريقة تانية، انه مش عارف بنت برضو سنغالية مسلمة فرنسية طالعة عايزة تلاقي نفسها، فعملت مش عارف ايه. فمن الناحية ال الإخراجية أو القصصية، أنا متأكد إن هي عملت العمل ده علشان هي عايزة تعبر عن نفسها بطريقة معينة، بس الحوار اتاخد وتحور علشان يرينفورسوا أو يأيدوا فكرة هما بيبنوا لها وبيأسسوا لها وعايزين يعملوا لها مساحة. بعد سنة ولا 2 ولا 10 ولا أي كان هنبتدي بقى نأسس للبيدوفيليا والحوارات دي. يعني خلاص كل حاجة بتتهدم قدامنا. فاللي بيحصل ان هما بيوروك لقطة البوس دي عشان تتفزع، وبعدين بعد شوية البوس بقى عادي فيوروك حاجة زيادة شوية. فاللي حصل انه هما وروك اطفال ومش عارف لابسين مش عارف ايه وحوارات، فانت اتفزعت جدا. وهو اصلا مش فارق معاهم الفيلم ولا فارق معاهم حاجة غير ان انت تتفزع الفزعة الاولانية دي، عشان يجي بعد مثلا سنة ونص ولا معرفش قد ايه يعمل لك حاجة تانية بتزق اكتر سيكة كده عشان اللي فات ده يبقى عادي.
فلازم نبقى واعيين لده. هي ما هياش فكرة نظريات مؤامرة والكلام ده كله، ده الواقع اللي احنا عايشين فيه، ان هم عايزين يروجوا انا برضو هم دي برضو يعني حاجة سياسية جدا. يعني هم دي اللي هم العالم بقى، المؤسسات الكبيرة، الناس اللي ليها مصالح، مش عارف ايه الحوارات دي كلها، مش فكرة الكونسبيرسي ثيوريز والليلة دي. لا عادي، هو ده العالم اللي احنا عايشين فيه، وهدفه ان هم يهدموا المبادئ بتاعتنا عشان ما يبقاش عندنا اي قواعد نرجع لها، وعشان ما يبقاش عندنا قوة خالص في الاستناد للدين اللي هو اصلا اقوى حاجة في الحياة. فالدين دلوقتي الدنيا ماعت خالص. انا مش بقول الكلام ده علشان احسسكم واحسس نفسي بفقدان الامل، فولا عايزين نحس ان احنا انتصرنا عشان مش عارف ايه حصل لهم ايه وخسروا مش عارف ايه، ولا عايزين نحس بفقدان الامل لما نلاقي انه الدنيا كده كده رايحة. احنا عايزين بس نوعي بعض، انا اقول لكم اللي انا بفكر فيه وانتوا تقولي اللي انتوا بتفكروا فيه، ونفكر بعض ونقوي بعض، ونعمل بالحديث بتاع النبي صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فمن لم يستطع فبلسانه، فمن لم يستطع فبقلبه، وذلك اضعف الايمان. يعني ايه اصلا ان انا اغيره بقلبي؟ والكلام ده بقوله كتير قوي. يعني ايه تغير حاجة بقلبك؟ هي مجرد انك تبقى عارف ان ده غلط، لان انت بعد شوية لو ما فكرتش نفسك ان ده غلط دلوقتي، بعد شوية هتيجي تحس انه عادي، عادي خالص. نوت كده صغيرة في الاخر: انا كان عندي نتفليكس وكنت بتفرج على دوكيومنتريز عليها والكلام ده كله. ما كنتش بتفرج على افلام والحوارات دي ولا مسلسلات ولا كده، لانه طبعا نتفليكس الدنيا مفتوحة فيها وبيوروا كل حاجة والليلة دي. بس قررت ان انا اوقف السبسكريبشن بتاعي، لانه برضو النبي صلى الله عليه وسلم بيقول انك ان تفتحه تلجه. يعني لو انت بتقول ان انا خلاص مش هتفرج مثلا على مش هتفرج على حاجه وحشه خالص وبتاع وهفكس خالص، انا بس هتفرج على دوكيومنتريز، مجرد ان انت فتحت الباب انت خلاص دخلت. يعني انت افتحه تلجه، مش ان انت مثلا بعد شويه هتدخل، لا، انت مجرد ما فتحت الباب ده فتح لك بقى سكة ان انت ايه تشوف المسلسل اللي مش عارف ايه، الصورة بتاعت المسلسل الشمالي اللي هو معرفش عامل ازاي الترندنج في مصر، والصورة دي ممكن تثير عندك حاجة، فتبتدي تفكر ان انت مثلا مش عارف ده بورن ما مش عارف الحوارات دي. فقررت افكس من باب ان انا احمي نفسي واحمي اهلي، وقررت افكس علشان لو ده في دعم باي شكل من الاشكال للافكار دي، فانا مش بدعم ده. وانا بقول ان انا اللي بعمل ده، مش بقول ان حد فيكم لازم يعمل ده خالص. شكرا.